هو تبي الحد ده صح؟ تبين في الفارق. لا لا صور حتى حاجة ثانية قصدي هم الكبيرة اللي دارها شنو 50 زوج بيجيب يلعب الثاني، كان فريق ثاني يرون سحب في عندي. هم على السكين قالوا احنا عندنا 4 اصفار نجي نلعبوا يعني نخسر 5 كان تبدا. لا لا قلت له ما تجيش، قلت له كلم سنة، قلت له عادي اجل حتى اجل مجابينا. لا طلعوا فاكوا اول مرة يشوفوا. الثانية ما نزلناش فيكم بعد مسحنا بكم اسحقناكم ما نزلناش بكم في النت. هذه ندل على شيء، انه يدل على الروح الرياضية. فتوح بارك الله فيكم، لا فريقك ما يلعبش فيه تبارك الله عليكم يا جماعة، انا مش علاقة. نزل مباراة، نزل نزل يا راجل، انزل ولا ما نزلش؟ يا جماعة كيف اسمه مكتوب ما يلعبش. علاش؟ مساعد مدرب، مساعد مدرب كيف تصير؟ وصل معي لها في التغييرات وانا نقول مالك السريع. يا عيني كيف السمعة كل دقيقة تعالى يا خش. لا لا السمعة عندي كان حاجة عبد الرؤوف حاجة ما غير اسمه هو عندنا هيك الدفع بيخش تروح 4 فرق قاعدين استهدى هو مش طالب خش خليك مدافع، وتو انا مطلع هيثم وتو نقول لي ما هو بيقدم هذيك المباراة كلها بشكل كنت اشوف مصباح يلعب، مصباح حسين يلعب احنا نبدل. طبعا عبد الرؤوف 8 فرص ضد ضرب العارضات 6 في الشباك، ما شفتش ولا كورة، الكورة الوحيدة اللي مسها لمست يديه وخشت بابشي. كيف هذيك بتاع الثانية نضحك قاعد نضحك يطلع في السمعة زي يقول هذا فيزرطون الجون ما طلعش حقه لا تو طلعش بيديه. قال لك طلعنا من الدلو بنجيب قبل كل مباراة وضيعت على طاولة صندوق مشروب واحد بتاع المباراة بجنيه ونص يجاوب ما الحراس يجوا غير جوانتيات. قلت لك انا ندير في دوري في رمضان من طلع المكسب بتاع الجوان. تعرف انت صدقني والله هو يرفع قضية على اليوتيوب وهو ربحها. تعال جاي انا شوف في طلع الكورة كيف شبحت الفيديو لقيت اعرف شجرة مش يجري يا راجل، اعرف شجرة.